السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده ان شاء الله فيديو جديد من مطبخنا. النهارده هنعمل مع بعض الكرنبيت المطبوخ. طبعا في ناس كتير بتحب الكرنبيت المقلي، احنا بنفضل المطبوخ. بجيب الكرنبيتة بغسلها كويس وبقطعها وردات صغيرة كده وبحطها في شوية مية وعليهم شوية خل. في الصينية هنا حطيت معلقة زيت، يعني شوية زيت يعني، وعليهم معلقة سمنة، وهنبتدي هنبتدي نولعها. ومعايا هنا ربع لحمة مفرومة. الكرنبيت عندنا ساعات بيتباع بالوحدة وساعات بيتباع بالكيلو، انا جايبة كيلو. تمام. هنحط اللحمة المفرومة ونسيبها لحد ما لونها يغير كده وتاخد الصدمة بتاعتها ونرجع مع بعض. خلاص هنا البصلاية ابتدى لونها يغير وتشكشك كده، سامعين صوت الشكشكة دي كده؟ خلاص تمام كده. معايا هنا بصلة مبشورة، وده توم مهروس، بس انا هنزل بالبصل الاول. نديله تقلبتين مع اللحمة كده، نحط بس عليه ذرة ملح بنص معلقة كده ملح عشان ينزل المية بتاعته. هنا عقبال ما البصلة دبلت شوية كنت نزلت الكرنبيت كده في المصفى نزل ميته، هبتدي انزل بيه هنا. واديله تقليبة مع اللحمة والبصل. انا خلاص قلبت الكرنبيت كده خليته يدبل شوية مع اللحمة والبصلة. هنزل بقى بالثوم، وبعدين هنزل بالصلصة على طول. انا عندي هنا صلصة متلجة، انا عندي هنا طماطم هو ضرباها وشايلها في التلاجة، هنزل بيها. وعشان بس تفك هحط يعني اقل من ربع كوباية مية كده بس عشان تفك الطماطم، وهغطيها هسيبها بقى براحتها تتغطى كده عشان الصلصة بتاعتها تفك وتبتدي تفك في قلب الصينية. شوية مية بس كده. الصلصة تفك وابتدي احط التوابل واحط حاجتنا كلها. بص خلاص الطماطم هنا فكت معايا مع ربع كوبايه الميه اللي انا حطاها. هبتدي بقى احط توابل: معلقه ملح كبيره، معلقه كمون كبيره، معلقه فلفل اسود صغيره، ودي 7 بهارات اللي انا عاملاها معاكم، وشويه كزبره. طبعا البهارات على حسب ذوقك وعلى حسب اللي انت تحبيه. في ناس بتكتفي بالملح والفلفل والكمون بس لازم كمون، يعني سواء للكرنبيت او سواء عشان التوم لازم كمون، شويه كمون. هقلبهم واغطيهم لحد ما تكمل سواها. الاكله دي بقى عايزه تاكليها بعيش تمام، تغميسي بعيش تمام، جنبها شويه رز تمام. اكله سهله سريعه. ممكن تتعب القولون شويه للناس اللي القولون عندها تعبان. الكرنبيت من الحاجات اللي بتتعب القولون شويه، بس هي اكله حلوه قوي. طول الشتاء انا بعتمدها طبعا، هي والمحاشي انتوا فاهمين. وده كان فيديو النهارده. كل اللي طالباه منكم فضلا وليس امرا الدعوه لزوج اختي، ربنا يرحمه يا رب، توفاه الله. هو مات وهو في شغله، مات في شغله في حادثه. فطالبه منكم الدعاء ليه بالرحمه وبالمغفره، وادعوا لنا احنا بالصبر. ادعوا لزوجته ولبناته بالصبر، ربنا يلهمهم الصبر يا رب ويربط على قلبه. كده خلاص الفيديو بتاعنا النهارده خلص. انا هسيبها تكمل سواها. الكرنبيت ما بياخدش وقت طويل قوي في السوا، مجرد ما انت تشوفيه كده بمعلقه تلاقيه بيتكسر معاكي، خلاص هو كده استوى. اشوفكم في فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله.